السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنتعلم كلمتين مهمتين جدا في اللغة العربية، هما هذا وهذه. نقول هذا عندما نشير إلى شيء واحد مذكر وقريب. مثال ذلك: هذا كتاب، هذا بيت، هذا رجل. كل هذه الأسماء مذكرة، لذلك نقول هذا بيت، هذا رجل، هذا قلم. أما هذه فنستعملها مع الشيء المؤنث القريب. مثال ذلك: هذه سيارة، هذه حقيبة، هذه امرأة. كل هذه الأسماء مؤنثة، لذلك نقول هذه امرأة، هذه سيارة، هذه حقيبة. إذن تذكروا القاعدة هذا وهذه.